Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا la cinquième séquence concernant le principe de la partie double. Donc, le principe كيقول أن pour chaque opération قلنا كتعطينا على الأقل deux les mouvements يعني deux opérations كاين des emplois et de ressources. وقلنا أن le principe اللي كيتحكم فيها donc يكون l'égalité بيناتهم. يعني درنا واحد l'opération كاين la ressource et كاين l'emploi. Donc هذاك le montant اللي بيناتهم راه كيكون en égalité. Donc la comptabilité générale analyse les mouvements de valeur au moyen des comptes. Donc les comptes هما اللي شفنا في la quatrième séquence درنا عليهم exercice. قلنا le compte كيتبع لينا le mouvement des valeurs. Le mouvement des valeurs يعني هذوك les opérations اللي كدير l'entreprise chaque jour. Donc كنسجلوهم في le compte. يعني الدور ديال لا كونتابيليتي قلنا في الاول هو l'enregistrement des opérations effectuées par l'entreprise وهذوك لي موفمون ديال chaque opération كيتسجلوا في لي كونت. L'inscription dans les comptes est soumise à des règles. Donc باش نسجلوا قلنا هذوك لي مونطون في لي كونت donc راه كتخضع لبعض القواعد soumise à des règles et qui assure la coordination comptable. هذيك لا coordination comptable كتجلى فاش قلنا داك لو مونطون اللي غادي نحطوه في لي ريسورس ديال واحد لو كونت راه هو نفس المونطون اللي خاصني نحطوه في واحد لومبلوا ديال لوطر كونت. ديما خاصني نلقى ديك ليغاليتي، ما يمكنش ندير مونطون في شكل هنايا مختلف ومونطون اخر في لومبلوا اللي هو مخالف للاولاني. Donc les entreprises adoptent une technique permettant d'observer les erreurs et de faire un contrôle. C'est la comptabilité à partie double. Principe de la comptabilité à partie double. Donc, on va voir l'exemple. Une opération effectuée par l'entreprise, c'est versement des espèces en banque. Donc, cette opération intéresse deux comptes. Dans la vidéo السابق que chaque opération كتعطينا على الأقل le mouvement ديال deux comptes على الأقل. يعني واحد كيشكل ليا une ressource وواحد كيشكل ليا un emploi. Donc, خاصني نسجل المونطون في الريسورس ونسجل لوطر مونطون خاصني نسجلو في لومبلوا ديال واحد لوطر كونت على الاقل. ويقدر يعطينا اكثر من ديال لي دو كونت يعني بوغ شاك تكون غير اون سول اوبيراسيون تعطيني اكثر من ديال لي دو كونت. وكنت عطيتكم مثلا لونتربريز بغات تشري واحد الماتيريال دو ترونسبور دونك هذاك هو لومبلوا بواحد المونطون معين واحد الثمن معين. دونك وقلنا انك تستعمل دو سورس ديفيرونت ديال مصادر التمويل. مثلا غادي تسلف واحد الجزء باش تخلص هذاك الماتيريال ديالها وجزء غادي تسلفه. دونك عندنا دو ريسورس بور افيكتوي ان ميم امبلو. دونك هذا هو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. يعني غادي نجمعوا هذاك المونطون ديال لي دو ريسورس باش يعطينا ان ميم امبلو. دونك سيت اوبيراسيون انتريس دو كونت. قلنا على الاقل دو كونت. لو كونت كاس est crédité par 5000 dirhams. Donc, sortie de valeur, le compte diminue. La banque est débitée par la même somme, 5000 dirhams. Entrée de valeur, le compte augmente. Donc, je vous dis dans l'opération que l'entreprise verse donc flux des espèces dans la banque d'elle. Donc, la ressource de l'opération, il y a la caisse. Donc, le flux dans la caisse d'elle. Donc, le compte est crédité par 5000 dirhams sortis. Donc, قلنا هذوك لي كونت داكتيف اللي بينهم لاكيس كي اوغمونتي ولا كي نقصوا في الكريدي. كنا شفنا هذا البرانسيپ قلنا لي كونت داكتيف تي اوغمونتي في لو ديبي وكي نقصوا في الكريدي. يعني باش نقص 5000 درهم من لاكيس ديالي خاصني ندير اون كريديت لو كونت بار 5000 درهم سورتي دونك خرجات منه de valeur le compte diminue. Donc le compte de la caisse راه نقص غادي نقصوا هذا المونطون وغادي نسجلوه في الكريدي دو كونت. Par contre في لا بنك غادي نزيدوا فيها هذاك لو مونطون ديال 5000 درهم. دونك هذه هو لومبلوا et débité par la même somme. Donc la même somme راه هو لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. يعني حطيت هاد لا سوم جبدته من لا كاس خاصني نلقى لومبلوا ديالو فين كاين. دونك 5000 درهم دونطري لا فالور دو كونت اوغمونت. وقلنا ان لي كونت داكتيف واللي بينهم لو كونت ديال خاص بلا بنك راه اي ديبيتي يعني كيتزاد. باش نزيد هاد لو مونطون ديال 5000 خاصني نحطها في لو ديبي دو كونت.
On peut déduire que toute opération comptable intéresse au moins deux comptes. Donc, c'est le principe اللي قلنا. أي opération comptable دارت l'entreprise راه au moins كتعطينا l'inscription ديال deux comptes. واحد ressources وواحد emploi. وقلنا أن تقدر تعطينا أكثر من deux comptes. Donc, حنا كنديرو هنا au moins يعني على الأقل deux comptes. Un ou plusieurs comptes à débiter et un ou plusieurs comptes à créditer de même montant et de sens contraire. C'est le principe de la partie double. Donc, يعني مهما استعملنا ديال هذوك لي كونت مهما كان لوبيراسيون فيها مثلا قلنا على الاقل دو كونت ولا اكثر ديما كنحافظ على هذوك لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. دونك هذوك لي كونت سون ديبيتي اي كريديتي دو ميم مونطون اي دو سونس كونترير. دونك اللي حطيتو السونس كونترير كيبغي يعنينا اللي حطيتو في الكريديت خاصنا نحطو في لو ديبي ديال واحد لوطر كونت. دونك والمثال اللي عطيتكم ديال لاشا دو ماتيريال دو ترونسبور قلنا on utilise deux ressources différentes. مثلا هذاك ماتيريال دو ترونسبور كيساوي لنا 40 مليون. 20 مليون تسلفات الشركه دونك بروميير ريسورس. 20 مليون الثانيه دونك ديال كابيتال بروبر يعني خاص الفلوس ديال الشركه ديالها هي 40 باش ندير ان ميم امبلوا اللي هو لاشا دو ماتيريال. دونك ملي غنبغي نسجل لي مونطون غادي نحط 20 مليون في كابيتال بروبر نحط 20 مليون في لي زومبران يعني كريدي خدات الكريدي وغادي نحط 40000 le débit de le compte matériel de transport. Donc, il a le principe de la partie double. Donc, les montants sont débités et crédités de même montant. Le مبلغ de 40 millions, l'emploi, 40 millions قسم على deux ressources différentes. Donc, c'est le principe de la partie double. Cette technique se traduit par le fait que toute inscription comptable se fait par deux écritures de même montant et de sens inverse dans des comptes différents. Un compte est débité, l'autre compte est crédité de même montant et de sens contraire. Donc, c'est le principe qui dit pour chaque opération, quand on a la naissance de deux comptes différents, واحد فيهم غادي نديبيتيو دونك نحطوا لو مونطون في لو ديبي بواحد لو مونطون ولوطر كونت هو غادي نحط لو مونطون في الكريدي دونك في لو سونس انفيرس باش يكون عندنا لو ديبي ايكال الكريدي. دونك اكزامبل 2 je crée une entreprise en versant 800 000 dirhams en banque. Je retire donc 50 000 dirhams de la banque pour alimenter la caisse. Donc, deux opérations différentes. Chaque opération qui fait le principe d'elle. Donc, je crée une entreprise. Donc, on a créé une entreprise. Au verset 800 000 dirhams, 800 ألف درهم حطيناها في la banque. Donc, هنا la ressource شنو هي؟ هو الكابيتال بروبر. Donc, هذيك 800 ألف درهم ديال واحد الشخص دار الشركة ديالو. دونك باش ينشأ الشركة ديالو حط هذا المبلغ ديال 800 ألف درهم في la banque. Donc, la ressource هي capital propre ou la capital social qui même مسمينه في البلان كونطابل capital social. دونك في الكريدي غادي نحط 800 ألف درهم حيت راه اون ريسورس. لومبلوا هما دوك الفلوس حطيناهم في لا بنك دونك غادي نحط في لو ديبي ديال لو كونت ديال لا بنك غادي نحط 800 ألف درهم. دونك انا احترمت هذاك لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. بالنسبه للدوزيام اوبيراسيون on retire 50 000 dirhams de la banque. Donc, حيدنا 50 ألف درهم من لا بنك وقلنا أن باش نقصوا واحد لو مونطون من لا بنك ولا من أي كونت كندير باش نقص منه كنديرو في كونتر بارتي. يعني هاد 50 ألف درهم ولا 800 ألف درهم اللي مسجله عندي باش نقص منها 50 ألف درهم خاصني نمشي للكريدي ديال لو كونت ديال لا بنك اللي هي كتشكل ليا اون ريسورس وقلنا لي ريسورس كنحطهم في الكريدي. دونك 50 000 dirhams de la banque pour alimenter la caisse. Donc, on va نزيد هاد 50,000 اللي نقسم لا بنك غادي نحطها في لو ديبي ديال الكونت ديال لا كيس. دونك لو ميم مونطون نقص 50,000 غادي نزيدها في لا كيس يعني هنا نقص غنحط في كريدي وهنا نحط في ديبي وديما كنحترموا لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. Donc, troisième opération, j'achète du mobilier payé en espèces pour 6 000 dirhams. Donc, شرينا واحد الموبيلي في لي زيموبيليزاسيون هذا ديال واحد الكونت ديال لا كلاس 2 payé en espèces. Donc, la ressource راه 6000 درهم وفي الديبي ديال لو كونت موبيلي دو بيرو ولا هذا راه كاين كلاس
كاين واحد لو كونت في لا كلاس 2 حتى هو كنحطوه. دونك الديبي هنايا 6000 درهم ديال هذا لو كونت اللي هو الموبيلي، والكريدي ديال لو كونت اسبيس. دونك عندي لاكيس اللي قبل في لوبيراسيون اللي فاتت حطينا فيها 50000 درهم، باش نقص منها 6000 درهم خاصني نحطها قلنا في الكريدي. J'achète des marchandises à crédit pour 15 000 dirhams et en espèces pour 2500 dirhams. Donc, on a l'achat de marchandises à crédit. Pour 15 000 dirhams, l'emploi, l'achat de marchandises. L'achat de marchandises, on a des comptes de la classe 6. 6 ou 7, les classes. La classe 6 ou 7, خاصين le compte CPC ou là le document comptable جديد غادي نقراوه من بعد اللي هو CPC les comptes de produits et de charges. يعني هذوك لي شارج كاع لي كونت اللي مسجلين كنسجلوهم كوم دي شارج، يعني الفلوس اللي كتخسر لونتربريز، وكاع الفلوس اللي كتبيع ولا كتدخل لونتربريز كنسميوهم دي برودوي. هاد لو دوكيمون كونطابل اللي هو لو CPC اللي كيعطينا لو ريزولتا، كيعطينا بالتفصيل لو ريزولتا اللي دارت اون انتربريز. دونك غادي نقراوه من بعد. دونك هنايا الا بغيت نسجل خاصني نسجل هاد لو كونت دو لا كلاس 6 اشا دو مارشانديز. الا مشيتو للبلان كونطابل غادي نلقاو في لا كلاس 6 واحد لو كونت سميتو اشا دو مارشانديز، غادي نحط في الديبي ديالها 15000 درهم. دونك اون اوتيليزي في لي ريسورس اكريدي، يعني قلنا هذاك اللي كيعطينا السلعه واكريدي كنسميوه لو فورنيسور، يعني غنحط في الكريدي ديال الكونت ديال الفورنيسور غادي نحط 15000 درهم. يعني هذا لو كونت ديال لا كلاس 4 باسيف سيركولون، قلنا عندنا واحد لو كونت اللي هو سميتو فورنيسور، غادي نحط هذا المبلغ ديال 15000 درهم. وبالنسبه ل 2500 درهم خلصاتها لونتربريز اون اسبيس، يعني غادي تنقص هنا هاد لوبيراسيون. عطاتنا 3 سورس دو كونت. عطاتنا البروميير كونت اللي هو اشا دو مارشانديز سي دو لا كلاس 6، عطاتنا الدوزيام كونت سي لو كونت فورنيسور اللي هو دو لا كلاس 4، وعطاتنا troisième كونت اللي هو كونت دو لا كيس سي دو لا كلاس 5. باش نقص قلنا 2500 درهم من لا كيس خاصني نحطها في الكريدي ديال لو كونت. Donc, nouvelle opération, je vends des marchandises. Donc, l'entreprise vend des marchandises. C'est un compte de la classe 7. Donc, sur le plan comptable, le plan comptable, غادي نشوفوه من بعد كيفاش لو فونكسيونمون ديالو، كيفاش كنخدموا به. دونك لونتربريز اللي كتبيع دي مارشانديز، هذاك لو بلان كونطابل كلاس لينا هاد لي زوبيراسيون في لي كونت ولا في لا كلاس 7. دونك بور 12000 درهم. دونك هاد لا مارشانديز اللي باعت كيشكلوا لنا اون ريسورس بور لونتربريز. 12000 درهم ريغلي 1 sur 3، يعني un tiers en espèces et un tiers par chèque et le reste à crédit. Donc هاد لوبيراسيون لونتربريز باعت لا مارشانديز ديالها، فوالا ها هي لا ريسورس. لي زومبلوا كاينين 3، كاين التولوت اون اسبيس، يعني غنحط التولوت اون اسبيس في لو ديبي باش نزيد الفلوس، حيت انا بعد السلعه غادي نتخلص. دونك باش نزيد هذاك لو مونطون في لاكاس قلنا خاصنا نحطو في لو ديبي. دونك التولوت ديال هذا لو مونطون 12000 درهم اللي هو 4000 درهم غادي نحطو في لاكاس. ان تيير يعني التولوت الثاني باغ شيك، يعني غنزيدو في لا بنك خدات شيك، ولو ريست اكريدي. والتولوت اللي باقي قلنا ان لونتربريز اللي كتبيع السلعه كتبيع الكليان ديالها كتبقى تسال. دونك كاين واحد لو كونت ديال لا كلاس 3 كنحط هذوك لي سوم اللي كتسال الكليان ديالها، وهذاك لو كونت سميتو لو كونت كليون اللي كاين في لاكتيف سيركولون لا كلاس 3. Une autre opération, je paye 1500 dirhams de frais de téléphone. Donc, il y a des frais de téléphone في l'entreprise. خلصات. Donc, هذا كتشكل بحال خساره بالنسبه للونتربريز. وقلنا كاين واحد لو كونت ولا واحد لا كلاس اللي البلان كونطابل جمع لينا كاع هذوك لي كونت اللي كيشكلوا اون ديبونس ولا اون سورتي دارجون، يعني لونتربريز اللي كتخرج فيهم الفلوس كيتسجلوا في لا كلاس 6 واللي تكونوا هما لي على ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز. دونك في لا كلاس 6 غادي نحط هاد لو كونت اللي سميتو هو فري دو تيليفون، راه كاين في لا كلاس 6. جو بي 1500 درهم. دونك هاد 1500 ما عطاوناش لا ناتور واش من لا بنك ولا بلاكيس ولا. دونك هنا غالبا غتخلصها بلاكيس. دونك خاصني نقص 1500 درهم من لاكيس ديال
l'entreprise. Passer ces opérations dans des comptes schématiques. Donc, هنا غادي نعتبروه كوم ان اكزرسيس وتقدروا تخدموه ومن بعد انا عطيتكم ديجا الحل ديالو دونك تقدروا تخدموه ريوسكم ومن بعد نصحوه. دونك فوالا ليكزرسيس حيت هنا ما كاينش لا كوريكسيون ديالو. الفونكسيونمون دي كونت ا بارتي دوبل. دونك هنا غادي يزيد يوضح لنا كيفاش كتتم ديك العمليه ديال لونغوجيسترومون ديال اون اوبيراسيون فواحد لي دو كونت او بلوس دي كونت ديفيرون. Donc, l'enregistrement de chaque opération donne lieu à un débit et à un crédit équivalent. Donc, أي opération راه كتعطينا كاين emploi كاين ressources. أنا مثلا كمستهلك بغيت نشري مثلا واحد المنتوج من الحانوت راه لا ressource أنا دونك درت opération d'achat. دونك هاد l'opération راه عطاتني جوج حوايج. خاصني ريسورس وبغا ندير واحد لومبلوا. لا ريسورس ديالي هما مثلا الفلوس اللي عندي في الجيب ولومبلوا راه هو داك المنتوج اللي بغيت نشري من الحانوت. دونك هاد لوبيراسيون دون ليو ا ان ديبي. دونك لو ديبي قلنا هو اللي غادي نسجل بالنسبه للومبلوا والكريدي هو لا ريسورس utilisée pour effectuer هذيك لوبيراسيون. L'égalité des débits et des crédits peut ainsi permettre un contrôle rigoureux des écritures. هنا باش كنديروا الكونترول ديال لا كونطابيليتي ديال واحد لونتربريز كنشوفوا واش اون ريسبكتي هذاك لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل ولا لا. واش هذاك لو برينسيپ واش لو ميم مونطون. مثلا ملي كنقول ليه عطيني لوبيراسيون مثلا هاد لوبيراسيون ديال لا فون دو مارشانديز هاد لو ريغلومون ديال 12000 درهم. دونك خاصني نشوف فين تحط 12000 درهم. كاينه في الكريدي ديال لو كونت فون دو مارشانديز 12000 درهم. خاصني نمشي نلقى لو ميم مونطون ونشوفوا لي زومبلوا فين تستعمل. خاصني نلقى تولوت في لاكيس تولوت في لا بنك اي تولوت كوم كريونس كليون. دونك هذا هو لو برينسيپ ديال ان كونترول ريغورو دي زيكريتور. دونك ندير واحد الكونترول. دونك passer ces opérations dans des comptes schématiques. Donc les comptes schématiques هما اللي شفنا sous forme de lettre T. donc نحطهم على الشكل ديال الحرف T في la langue française. صافي وكنحطوا فوالا ها هو l'exercice. Rechercher les comptes intéressés par l'opération. Vérifier la place des comptes dans le bilan, l'actif passif pour connaître leur fonctionnement. Enregistrer les sommes du côté choisi. Vérifier qu'un débit correspond à un crédit. Donc on a le principe de la partie double. كاين واحد débit خاصني نلقى النظير ديالو ولا المقابل ديالو في الكريدي. Vérifier que la somme des comptes à débiter correspond à la somme des comptes à créditer. بحال مثلا اللي عطينا ديال لا فونت دو مارشانديز 12000 درهم هو ان كونت اكريديتي. غادي نمشي لا سوم ديالو خاصني نلقاها في لي كونت ا ديبيتي. وقلنا يقدر انه يكون واحد ويقدر يكون اكثر. دونك اكزامبل اوبيراسيون ميتون اون جو دو كونت داكتيف. دونك من العنوان هنا كيقول لنا بان واحد لوبيراسيون غتعطينا على الاقل دو زومبلو دو كونت اكتيف ولا دو كونت اكتيف نقدر ندير بهم ان امبلوا ولا ريسورس. دونك versement de 5000 dirhams par le client en espèces. Donc le client ديالنا دار دونك خلص l'entreprise 5000 dirhams. Donc بجوجهم ce sont des comptes d'actifs. Le client قلنا في la classe 3 et la caisse في la classe 5. Donc باش نقص ديك 5000 درهم من لو كونت كليون يعني كنت تنسال واحد المبلغ معين وعطاني 5000 درهم باش نقص منه قلت خاصني نسجل في الكريدي وباش نزيدها في لاكيس خاصني نحطها في لو ديبي. دونك l'exemple 2 opération mettant en jeu deux comptes de passifs. Augmenter le capital par les réserves de 100 000 dirhams. Donc l'entreprise باش انها دير لوغمونطاسيون دو سون كابيتال. دونك باش تزيد في الراس مال ديالها كاين واحد لا ريسورس اللي هما لي ريزيرف الاحتياطات. يكونوا الاحتياطات اللي عند لونتربريز كتزيد بهم. مثلا دارت لونتربريز دارت واحد الارباح ديال في واحد السنه معينه
مثلا وكتقرر ان بدوك الارباح غادي تزيد بهم تحطهم في لو كابيتال ديالها تزيد دير لوغمونطاسيون دو كابيتال دونك هما بجوجهم دي كونت دو باسيف دونك لوغمونطاسيون دو كابيتال غادي نحط في لو ديبي l'augmentation de capital و لي ريزيرف غادي نحط في الكريدي 100000 درهم يعني غادي نقص 100000 من لي ريزيرف ونزيدها في لو كابيتال opération donc exemple 3 opération mettant en jeu un compte d'actif et un compte de passif l'achat d'un matériel à crédit pour 120 000 dirhams donc l'entreprise دارت l'achat ديال واحد الماتيريال والخلاص ديالو سي اكريدي دونك خاصني هنا يكون ان فورنيسور ما عطاونيش قلنا لا دوغي باش ندير لا كلاسيفيكاسيون ديال ما واش فورنيسور عادي ولا فورنيسور دي موبيليزاسيون حيت هذا راه ماتيريال دونك خاصني ندير فورنيسور دي موبيليزاسيون مازال خاصهم يعطيوني لا دوغي قلنا الا كانت اقل من عام راه كندير لي ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون كنولي في لا كلاس 4 وإلا كانت أكثر من عام فأنني كندير فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي كاين الكونت ديالها في لا كلاس 1 دونك ليكزومبل الأولاني ديبي دو كونت دو كاس غنزيدو المونطون ديال 5000 درهم في لا كاس الكريدي هو لو كونت كليون دونك كليون خلصني خاصني نقص لي 5000 درهم من الحساب ونزيدها في لا كاس دوزيام اوبيراسيون ديبي دو كونت ريزيرف دونك 100000 درهم par crédit de compte capital. Donc, on a utilisé le capital 100 000 dirhams باش نحطوهم في les réserves. Donc, هنا خاص يكون عندي العكس. Donc, خاصني ندير le crédit de le compte réserve par le débit de le compte capital. Donc, l'exemple 3, débit de compte matériel 120 000 dirhams. هذه l'opération numéro 3 والكريدي ديال لو كونت فورنيسور دونك هنا عطاني بانه لو فورنيسور يعني في لا كلاس 4 كريدي 120 000 درهم والديبي دونك غادي نزيد في الماتيريال دي موبيليزاسيون في لا كلاس 2 سي 120 000 درهم دونك 4 passage du bilan au compte pour passer du bilan au compte قلنا انه لو بيلون كيعطيني لا سيتوياسيون ديال لونتربريز دو سكال بوسيد يعني داكشي اللي كتملك الشركه في واحد لا دات كونسيرني ولا في واحد لا دات واحد التاريخ معين من بعد ما كنبقاش ان كل نهار لونتربريز كدير الموفمون دي زوبيراسيون كدير واحد لونسومبل دي زوبيراسيون ما يمكنش كل نهار انني نصاوب لو بيلون مي كندوز هادوك لي كونت دو بيلون كندوزهم لي كونت دونك وكنبدا نتبع الموفمون ديالهم هذا المونطون مثلا غادي نحطو في كريدي هذا المونطون نحطو في ديبي كنبقى غادي حتى كنسالي هذيك الفتره ديال الخدمه ديال لونتربريز وكنقلنا كناريتيو هذاك لو كونت وكنشوفوا لو سولد فينال واش سولد كريديتور ولا سولد ديبيتور دونك بور باسي دو بيلون او كونت باش ندوزو من البيلون لي كونت il faut ouvrir pour chaque poste de bilan un compte دونك اي حاجه مسجله في البيلون ديال لونتربريز راه عندها واحد لو كونت معين دونك كنديروا ليها الافتتاح دونك il faut ouvrir pour chaque poste un compte دونك كنصاوبوا لي كونت بالنسبه لداكشي اللي مسجل في البيلون ديال لونتربريز puis inscrire le montant correspondant à chaque compte du même côté où ce poste figure au bilan دونك هاد الجمله كتقول لنا بانه هذاك لو مونطون اللي في البيلون مثلا لا كاس كاينه في لو ديبي يعني في لي زاكتيف غادي ناخذ هذاك لو مونطون ديالها ونحطو في لو ديبي دو كونت ديال لا كاس الا كان في الكريدي كوم لي فورنيسور ولي كابيتال سوسيال هادشي غادي نحط في الكريدي لي كونت داكتيف سون ا ريبورتي او ديبي هما لي كونت ديال لي كونت اللي تكون في الاكتيف غادي نحطهم في لو ديبي اي لي كونت دو باسيف نحطهم في الكريدي وهنا بهاد لوبيراسيون ولا بهاد الطريقه كندير لوفيرتور دي كونت بواحد لو سولد اللي هو ديجا كاين في لو بيلون عاد كنزيد من بعد لو موفمون كونطابل دونك هادوك لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز كنبدا نشوفو من بعد اكزومبل بيلون اون 31/12 دونك ها هو لو بيلون ديال لونتربريز قلنا ان لو بيلون ما كيتبعش ليا لو موفمون دي كونت ديما دونك ما يمكنش يعطي مثلا
و 31 1 2 3 كل نهار غادي نصاوب لو بيلون. دونك لو بيلون قلنا كيدار على الاقل مره في العام، نفترضوا اننا درناه في اخر السنه اللي هو في هذه لا دات 31 12. فوالا لاكتيف ها هو لاكتيف دو بيلون، كاين الباسيف. دونك باش ندير لوفيرتور دو كونت قلنا كنديروا هذوك اللي كاينين في الباسيف كنحطوهم في الكريدي دو كونت ديالهم، واللي كاينين في البيلون في الاكتيف كنحطهم حتى هما في الديبي ديال لو كونت كونسيرني. دونك لو كابيتال هو سي ان كونت باسيف في لا كلاس واحد. دونك قلنا المونطون خاصنا نحطوه في الكريدي، هذاك المونطون اللي كاين في البيلون في الباسيف هو اللي غنحطوه لو ميم. بالنسبه للمارشانديز لا كلاس 3، دونك المونطون اللي كاين في البيلون غنحطوه في الديبي. بالنسبه للفورنيسور كلاس 4 دونك باسيف، المونطون اللي عندنا في البيلون غادي نحطوه في الكريدي. بالنسبه لاكيس لا كلاس 5 9000 درهم، دونك كاينه في الديبي. بما ان هي راه كونت داكتيف خاصنا نحط لا سوم في الديبي. هاد لو موبيلي حتى هو 10000 درهم غادي نحطها في لو ديبي. دونك دابا غادي نشوفوا العكس، الباساج دي كونت او بيلون. دونك قلنا لي كونت هو الدور ديالهم هو لونجسترومون ديال موفمون كونطابل. دونك هذوك لي زوبيراسيون كنبقاو نديروهم ديما لونتربريز، كنسجلوا لي سولد سوا في الديبي سوا في الكريدي، وقلنا في الاخر كنديروا لو كالكيل ديال لو سولد. دونك هذاك لو كالكيل ديال السولد اللي كنلقاو كيف ما درنا في ليكزارسيس ديال كونسيرنون لو كونت، دونك هذاك لو سولد فينال هو اللي كنهزو عاوتاني نردوا لو بيلون، ولكن كنردوا دونك بالوضعيه الجديده ديال لونتربريز. مثلا في بدايه السنه كان عندي فورنيسور ديال المونطون 50000 درهم، دونك في اخر السنه حسبت هذوك لي زوبيراسيون، مره سلفنا هو لا مارشانديز مثلا، مره سلفنا ومره لونتربريز خلصاتو. في الاخر كنحسب الوضعيه جديده. في الاول مثلا كان كيسالني 50000، في الاخر ديال العام غادي يولي يسالني 30000. دونك كنسد هذاك لو كونت كنهز داك لو سولد كنحطو في لو بيلون، فوالا كنقول ها هو لو بيلون جديد. Donc, pour passer des comptes au bilan, on détermine les soldes des comptes. Les comptes à solde créditeur sont portés au passif du bilan. Par contre, les comptes à solde débiteur sont portés à l'actif du bilan. Donc, les solde débiteur في l'actif ou les solde créditeur في le passif. Le bilan établi est un bilan de clôture ou de fin d'exercice. Donc, هذاك البيلون اللي غادي نصاوبو ماشي بحالو بحال اللي كان في الاول في الديبار ديال لاني. دونك كيولي لو بيلون دو كلوتير، يعني بيلون ديال نهايه السنه ولا ديال نهايه ديك الفتره المعينه، مثلا واش شهر واش شهرين. دونك عندي الاختيار فين انني نصاوب لو بيلون ديالي. و دو فان ديكزارسيس اللي اغلبيه الشركات كيصاوبوا لو بيلون ديالهم في لا فان ديكزارسيس. دونك ليكزارسيس كونطابل كيكون يعني ليكزارسيس كونطابل هو واحد اون بيريود دوني كتختار لونتربريز اللي غالبا كيكون من 1/1 في بدايه كل سنه الى غايه 31 في شهر 12 النهايه ديال كل سنه. دونك هاد الفتره المعينه كامله كنسميوها ديبي ديال ليكزارسيس يعني 1/1، و لا كلوتور ديال ليكزارسيس ولا فان ديكزارسيس دونك اللي هي 31 في شهر 12. دونك لو بيلون établi قلنا est un bilan de fin d'exercice. Exemple, donc on reprendre l'exemple ci-dessus et enregistrer les opérations suivantes. Donc, l'achat de marchandises en espèces, voilà, donc un ensemble d'opérations. Travail demandé, c'est passer les opérations dans les comptes schématiques, calculer le solde de chaque compte et présenter le bilan de clôture. دونك هاد الاسئله هما هذاك لو بروسيسوس عادي. دونك هذا هو السيروره عاديه. قلنا ان في الاول كيكون عندنا لو بيلون، كناخذوا لي كونت ولا كناخذوا لي سولد اللي مسجلين في البيلون وكنفتح بوغ شاك كونت كنفتح دونك هذاك لو كونت كنحط هذاك لو سولد سوا ديبيتور ولا كريديتور. فوالا هادو لي زوبيراسيون كنسجلهم في لي كونت وفي الاخر كنحسب هذاك لو سولد. دونك لو كابيتال هنا ما غادي نضيف والو، علاش؟ حيت ما عندي حتى اوبيراسيون اللي غتغير ليا لو كابيتال. بالنسبه للا مارشانديز عندي مونطون ديال 70000 درهم، فوالا نقص منها هنا حطينا في الكريدي 1000 درهم اللي هي خاصه بلا فونت. دونك ملي كنبيع لا فونت دو مارشانديز خاصني نقص نحطها في لا كونتر بارتي
بالنسبه لو كونت فورنيسور اللي هو هنا، دونك كانت عندي 3000 درهم، كان كيسالني 3000 وخلصاتو لونتربريز بهاد المونطون ديال 1000 درهم. دونك زدنا 7000 اللي هي دونك 10000. دونك التوتال هنا 10000 مع الديفيرونس ديال 1000 درهم غتبقى ليا 9000 كوم سولد كريديتور. دونك لو نوفو سولد اللي هو 9000 درهم هو اللي غادي نحط سولد كريديتور، دونك غادي نحطو في الباسيف دو بيلون. بالنسبه لاكيس سي لا ميم شوز. دونك كان عندي واحد المونطون ديال 9000 درهم، ومن بعد دخلات لونتربريز 1000 درهم. دونك وهادو لي زوبيراسيون ديال اللي خرجاتهم من لاكيس. دونك اون اوبيراسيون دو 2000 درهم، اوبيراسيون 2000 et 2000. دونك غنحسبوا لا ديفيرونس اونتر 10000 et de 4000. غادي نسيبو لو سولد ديبيتور، يعني لو ديبيت كبر من لو كريدي. فوالا المونطون ديال 6000 درهم غادي نحطو في لو بيلون. لو موبيليي حتى هو عندي المونطون ديال 10000 درهم، زدنا ليه 1000. دونك ما درنا حتى اوبيراسيون، ما نقصناش من داك الموبيليي ديال لونتربريز. دونك السولد ديبيتور اللي هو 11000، ها هو غادي نمشي لو بيلون غادي نلقى لو موبيليي خاص يكون هنا 11000. دونك هنا كاين خطا، دونك ديابو كاين خطا اللي هو مازال حاطين 10000 درهم. دونك هنا خاصني نحط 11000. دونك بالنسبه لهنا قلنا لاكيس، دونك لاكيس خاصني نحط 6000 درهم. دونك عاوتاني هنا كاين هما حاطين 9000، دونك كاين واحد لافوت في الديابو. دونك انا كنتبع هذوك لي زوبيراسيون كندير حساب الراسي. دونك واخا يكونوا هما دايرين خطا ما خاصنيش نتبع.